أهل مكة مو ويانا لكن لهم حسبة، جاية حسبتهم، جاي يومهم. الحين ايش بتسوي؟ قال نطلع إلى المدينة. فيروح إلى المدينة كما قلنا في بحث سابق، ويستخرج تراث رسول الله صلى الله عليه وآله، سيفه، عباءته، ورداءه، ورايته، وإلى آخره. هذا اللي تشوفه أنت في المتاحف الحين، هذا كله لعبة في لعبة. هذا سيف ذو الفقار، وهذا سيف رسول الله، وهذا كذا، وهي عباءته، وهي خصلة من شعره كلها على قولة العراقيين كلها كلاوات، هذه بس لأجل السياحة يجمعون فلوس منها. يستخرج تراث رسول الله صلى الله عليه وآله، ثم يرجع إلى مكة. ولا يرجع إلى مكة إلا ومعه علي بن أبي طالب ورسول الله محمد. يعني بحسب هذه الرواية أنه رسول الله وعلي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليهما وآلهما هالاثنين موجودين إياه في مكة، فيدفعان له كتابا رطبا كما تقول الرواية، فيدفعان له ذلك الكتاب ويقولان له اعمل به، الموجود فيه هذا الدستور مالك، مال قيامك، مال حربك، مال دولتك، اعمل به. فيأخذ الكتاب ثم ينطلق بجيشه إلى ناحية النجف، وجه إلى النجف الأشراف، يروح إلى النجف ومعه عن يمينه جبرائيل وعن شماله ميكائيل، 10,313 معه هو يقودهم إلى أن يصل إلى النجف. إذا وصل إلى النجف بعد تجتمع لعدة من أنصاره سلام الله عليه، ورايته راية الحق تكون خفاقة، راية الإمام عليه السلام تنشر لوحدها سلام الله عليه، وهي راية رسول الله صلى الله عليه وآله. ويبدأ الرعب، مسيرة أيام وليالي رعب، الكل يرتعب من دولة الإمام سلام الله عليه. مع أن جيشه كم؟ 10,313. قول 10,000 11,000، وساحبنا من مكة إلى النجف، ورعب في العالم أن الإمام سلام الله عليه جاء. لأن هو الإمام بنفسه يمثل رعب، وجبرائيل عن يمينه وميكائيل عن شماله وملائكة قاعدة تحفه والجماعة، يعني ذول 10,000 كأنهم 10 مليون، كأنهم 100 مليون، مو 10,000. فينتشر الرعب. ويقول الإمام سلام الله عليه لما سئل متى يخرج الإمام من مكة، يطلع وينطلق، يطلع مو المبايعة، لا، الانطلاق إلى النجف. متى يبدأ ينطلق من النجف؟ قال في يوم 9 أو 10 من المحرم، ويكون يوم السبت. ليش؟ لأن شعاره يا لثارات الحسين سلام الله عليه، ترى ما تنسى قضية كربلاء. هو مو طالع إلا لأجل كربلاء، مو طالع إلا لأجل أن يأخذ الثأر. ولذلك شوف هذه يا لثارات الحسين، وهو في طريقه إلى ناحية النجف، إلى الكوفة، إلى الغريب، كما خرج جده الحسين سلام الله عليه، نفس خارطة الطريق. راح المدينة، من المدينة جاء إلى مكة مثل خارطة الحسين سلام الله عليه، من المدينة جاء إلى مكة، ومن مكة رايح منطلق إلى الكوفة. يفترض إلى الكوفة، الحسين قتل في كربلاء، الإمام الحجة وصل إلى النجف.